اهلا وسهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديوهات جولة ورحلات في اسكندرية وشواطئ اسكندرية. النهاردة انا فين؟ انا في العجمي الهانوفيل في شاطئ من شواطئ الجمعية. وفي الفيديو ده هتشوفوا معايا حاجات انا لما شفتها ما كنتش متخيلة ان هي تبقى موجودة في الشاطئ ده. حاجات اتغيرت كتير، حاجات حصل فيها تطوير، واماكن الحفلات اللي بقت موجودة فيها غير ده خالص. بقى في مكان للصيد ومن على الشاطئ، ولقيت ناس واقفين على الشاطئ بيصطادوا من على الشط وبيطلعوا سمك وهم واقفين على الشط. ده كمان هتشوفوه معايا في الفيديو ده، وهقول لكم سعر الدخول اللي هو اصلا مش غالي خالص، سعره مناسب جدا لجميع الفئات. بإذن الله فيديو يعجبكم شبه الجولة ما عجبتني. يلا بينا نبدأ الفيديو. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لو أول مرة تشوفوا القناة ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وتعملوا لايك للفيديو وتسيبوا لي كومنت. وكمان بعد ما تشوفوا الفيديو ده تلاقوني كمان سايبالكم في أول كومنت مثبت كل الفيديوهات الخاصة بشواطئ العجمي، سواء في البطاش أو في الهانوفيل أو شاطئ النخيل اللي بتسألوني عليه كتير. وبتسألوني كمان ايه التطوير اللي حصل فيه، نزلت لكم فيديو هتلاقوني سايبه لكم في اول كومنت وفي القناة. يلا بينا بقى نبدأ فيديو النهاردة وتشوفوا معايا ايه اللي انا شفته جوه وايه الحاجات اللي اتغيرت. والناس اللي بتحب شواطئ العجمي بجد الفيديو ده هيعجبها جدا. وكمان تشوفوا ايه الثلاث حاجات اللي انا شفتهم في الشاطئ ده لفتوا نظري جدا ان هم كويسين قوي ويبقوا موجودين في اي شاطئ. يلا بينا نبدأ الفيديو. النهاردة انا في شاطئ هانوفيل الخدمة، هو اسمه كده. الشاطئ ده موجود في اسكندرية العجمي الهانوفيل، بس شاطئ من شواطئ الجمعية. شواطئ الجمعية فيها 3 شواطئ، فيها المدخل ده اول مدخل فيها، وهصور لكم بقية المداخل الفيديوهات الجاية. ده شاطئ الهانوفيل الخدمة، رسوم الدخول 10 جنيه زي ما حضراتكم شايفين مكتوب على اليافطة. واول ما بتدخلوا بتلاقوا كل المعلومات مكتوبة على البوابة، اسم الشاطئ وعنوانه وكل المميزات اللي موجودة في الشاطئ والخدمات اللي موجودة فيها، وكمان سعر تيكت الدخول. شكرا. اول حاجة لفتت نظري في الشاطئ اول ما جيت دخلت ان هما بيدخلوا العائلات في مكان لوحدهم والشباب في مكان لوحدهم، ودي طبعا ميزة كويسة قوي في اي شاطئ، ان هم بيكونوا قاعدين العائلات لوحدها والشباب لوحدها وبيكون بينهم فاصل. وكمان لو الامواج عالية زي ما مكتوب كده قدام حضراتكم، لو الامواج عالية ما بينزلوش حد البحر. في شواطئ تانية الامواج بتكون عالية وبيسمحوا عادي جدا بالنزول او بيسيبوا اللي حابب ينزل ينزل. لكن ده الجديد بقى في شاطئ العجمي، رغم ان هو معروف عنه ان الامواج دايما بتكون عالية. هو رغم ان احنا النهاردة الراية حمرة بس الامواج ما كانتش عالية اللي بيكون عليها المعتاد شواطئ العجمي، لا بالعكس كانت كويسة. بس من الميزة لما الموجة بتكون عالية ما بيسمحوش حد ان هو ينزل المية، غير ان جوه كمان في امن واقف على الشاطئ بيتابع مين بينزل مين ممكن ان هو يدخل جوه شوية، وبيحافظ كمان على ترتيب الشاطئ. زي ما قلت لحضراتكم عائلات او اسر مع بعض او شباب لوحدها. اول ما جيت دخلت الناس اللي موجودة اللي ماسكين الشاطئ ناس محترمين جدا، بيكلموكوا في كل تفاصيلة لو اول مرة ان انتوا تروحوا الشاطئ، وبيعرفوكوا اسعار كل حاجة والمكان. والناس المسؤولين عن المكان دي ناس محترمة ودايما بيكونوا موجودين في الشاطئ. يعني ده شاطئ ان انتوا هتروحوها هتكونوا مطمنين اللي الناس اللي ماسكاه دايما موجودة ومحافظة على امن المكان. اول ما هتيجوا تدخلوا هتلاقوا الكافيه اللي موجود قدامكم او الكافيتيريا اللي موجودة قدامكم هتلاقوها مقسومة نصين. الكافيه اللي انا موجود فيه او الكافيتيريا اللي انا واقفة فيها دي، لما سألت عرفت ان هي بيتعمل فيها حفلات. الحفلات دي بتكون حفلات بتتعمل بعد الساعة 6 مساء، وكمان بيجيبوا فيها مطربين وبيعملوا فيها فقرات. وفي النهار اللي حابب يقعد في الكافيتيريا ورا مش على البحر عادي بيكون مسموح. والميزة كمان اللي موجودة فيها ان هم فتحوا لو حد حابب يعمل عيد ميلاده او يعمل حفلة خطوبة او حفلة قراية فاتحة في المكان ده يكفي لحد 300 فرد، واسعارهم بتكون كويسة جدا.
لو حابين كمان، لو انتوا نازلين العجمي في مصيف او حابين تعملوا عيد ميلاد، او انتوا اصلا هناك وحصلت ان انتوا حابين تعملوا اي حفلة، ممكن ان انتوا تكلموا صاحب المكان وتتفقوا معاه وقولوا له اسم القناة بتاعتي، وان شاء الله هيعملوا لكم خصم فرق عن السعر الاساسي لمتابعين قناتي. دي بقية الكافيتيريا، ودي اقرب للبحر. طبعا في ناس بتيجي تعمل حفلات سواء قراية فاتحة او عيد ميلاد زي ما قلت لكم، بيكون عددهم مش كبير. لو عددهم مش كبير بياخدوا نص الكافيتيريا بس، الجزء اللي ورا او الجزء اللي قدام. وغير كمان زي ما قلت لكم في حفلات الخطوبة او العيد ميلاد بيوفروا لهم كمان مطربين، وكل ده السعر بتاعهم بيكون شامل كل حاجة، وبيجيبوا لهم كمان فقرات. ولو مش حابين مطربين او فقرات ممكن هم يشغلوا لكم اغاني على حسب طبعا الاغاني اللي انتوا بتختاروها، او زي ما انتوا حابين اليوم يمشي ازاي هم بيرتبوه معاكم هناك. المكان اللي هناك ده مكان لتغيير الملابس خاص بالشاطئ قدام، يعني كمان الناس اللي هتروح البحر سعر التيكت بتاعهم شامل دخول غرفة تغيير الملابس. الدخول طبعا زي ما شفنا على البوابة، الدخول 10 جنيه. ال10 جنيه شاملة الكرسي والشمسية والترابيزة، يعني الكرسي 10، الشمسية 10، الترابيزة 10. وطبعا لو حابين تزودوا كراسي على كل فرد 10 ما عدا الأطفال. واللي حضراتكم شايفينه معايا ده مكان بيبيع حاجات عشان ما تطلعوش برا او تروحوا مكان بعيد، لا هو ده مكان بيبيع اي حاجة انتوا حابينها للاطفال. غير كمان هصور لكم دلوقتي مكان فيه العاب للاطفال زي ملاهي مصغرة كده موجودة داخل الشاطئ، بس دي طبعا سعرها غير سعر الدخول، وسعرها بيكون سعر مناسب مش سعر سياحي او سعر عالي شبه بقية الشواطئ. واحنا داخلين كده لقيت الراية حمراء، دي اول حاجة لفتت نظري ان النهاردة كانت الراية حمراء، رغم ان الموجة ما كانتش عالية اللي هو للدرجة او المعتاد بتاع العجمي. فدي حاجة كويسة لان العجمي دلوقتي بقوا يحطوا فيه حواجز في اماكن كتير زي ما قلت لكم قبل كده في الفيديو بتاع شاطئ النخيل والتجديدات اللي بيعملوها فيه، وصورتها لكم الفيديو اللي فات. اللي ما اتفرجش عليه يدخل على القناة على طول ويتفرج عليه ويشوف التجديدات اللي بيعملوها في النخيل والحواجز اللي عملوها فيها. فده برضو هدى الموجة في بحر العجمي شوية. واحنا بنتمشى كده لاحظت ان في عمال نظافة بينظفوا الشاطئ، وكمان في عمال كتير بيعدوا على الشاطئ بيحافظوا على امن المكان. وهناك كان في ولاد بيلعبوا كورة، وفي مكان هناك هصوره لكم برضو للي حابب يلعب راكت على البحر موجود. والمكان اللي انا قدامه ده انا بحاول بس ما طلعش الناس قوي، مطلعاهم من ظهرهم. المكان ده مكان العائلات اللي موجود هناك، وبعده على طول مكان الشباب. يلا بقى ندخل كده نتمشى على البحر. وانا داخله لقيت الناس دي بتصطاد ولفت نظري جدا. ودي تاني حاجه انا كنت حابه اللي انا اقول لكم عليها، لفت نظري جدا ان ناس واقفه بتصطاد على الشاطئ، واكتشفت ان هم واقفين بيصطادوا على الشاطئ بيطلعوا سمك من بره خالص. وده كان طفل واقف بيصطاد وسألته، وهو اللي كان باباه مستنيه، ولقيته طلع سمكة واستأذنته ان انا اصور معاه ووافق. والسمكة اللي انتوا شايفينها مطلعها دي مطلعها خالص، فضلت واقفة معاه وهو بيصطاد لحد ما طلعها. والمكان ده بعيد خالص عن المكان اللي الاطفال بتعوم فيه، فلفت نظري ان في سمك طالع على الشط في ناحية واحدة مش في كل النواحي. وبرضو اللي عاملين في الشاطئ مقسمين الاماكن، اول المكان اللي انا واقفه فيه ده في سمك بيطلع، الناحيه اللي هناك لا ما فيهاش، والناحيه اللي فيها حد بيصطاد ما فيهاش حد بيعوم. وكمان اللي بيصطاد مش بيحتاج ان هو يدخل جوه، يعني لو رحتوا الشاطئ اللي حابب يتمشى، اللي حابب يلعب، اللي حابب يطير طيارات شبه اطفال كتير ورا، حابين تلعبوا راكت، لو في حد عنده هواية الصيد هو ممكن ياخد معاه ادوات الصيد بتاعته وهيصطاد عادي جدا. للناس اللي بتحب متعة الصيد كان في ناس كتير قوي زي ما حضراتكم شايفين كده واقفين واخدين ادوات الصيد معاهم وواقفين بيصطادوا. تقريبا المكان ده كله لحد هناك كانوا واقفين بيصطادوا.
واكتر السمك اللي كان بيطلع زي السمك اللي انا وريته لكم اللي الطفل كان مطلعه وبابا كان مستنيه. وانا معاكم كده حبيت ان انا اتمشى شويه لقدام. عايزه اقول لكم اللي هناك ده اللي هو انا دلوقتي هقرب لكم عليه زوم، في ناس كتير قاعده هناك. اللي هناك ده شاطئ الزهراء. شاطئ الزهراء ده برضو كنا مصورينه وعاملين فيه جوله قبل كده، هسيبها لكم برضو في اول تعليق، او لو دخلتوا على القناه هتلاقوا الفيديو. والمكان الفاضي اللي في النص اللي ما بين الناس اللي بتصطاد والناس اللي قاعده بعيد بشمسيات، المكان ده زمان افتكر وانا طفله صغيره كان في العجمي بيعملوا فيه فندق، وكان الشاطئ الجزء ده هو الفندق اللي ورا ده. الشاطئ ده كانوا بيعملوه خاص بالفندق، فما كانش حد بيقعد فيه خالص، فكانت الناس بتقعد ما بين شاطئ الزهراء وشاطئ الجمعية، والمكان بتاع الفندق اللي في النص ده بيفضل فاضي. المفروض اللي كان افتتاح الفندق، بس لحد دلوقتي لا، الشاطئ فاضي زي ما هو. وتقريبا بقت الناس اللي بتروح سواء بتدخل من الزهراء او الجمعية بيقعدوا يصطادوا. ده اللي انا اكتشفته الصيف ده، بعد ما المكان ده كان بيكون فاضي خالص ومحدش بيقعد فيه. وعلى فكرة عايزة كمان اقول لكم حاجة قلتها لكم في فيديو فات، ان شواطئ العجمي بقى يجي عليها ايام بتكون ما فيهاش موجة خالص وبيكون البحر جميل جدا. وبرده كان في فيديو منزلاه عندي على القناة، هسيب لكم برضو كل الجولات بتاعت فيديوهات العجمي موجودة في اول تعليق، ولو دخلتوا على القناة هتشوفوها كلها. البحر فيها بيكون جميل جدا، ومحدش بيكون مصدق ان ده بحر العجمي عموما، لكن بيكون بحيرة اسكندرية كلها هادية وما فيهاش موجة خالص. يلا بينا بقى نتمشى ونتفرج على الاطفال وهم بيلعبوا في البحر. وكمان اقول لكم انا شايفة ايه، انا شايفة ان البحر لحد ما اتحسن شوية. شواطئ الجمعية ما كانتش بتبقى بالدرجة دي، يعني ممكن تشوفوا ان الناس اللي مش متعودة تيجي شواطئ العجمي ممكن تقول المية مش نظيفة شوية، لكن بالعكس المية بقت نظيفة اكتر من زمان. زمان المية ما كانتش كده بالذات في شواطئ الجمعية. وبالنسبة برضو لشواطئ العجمي في راية حمراء في البحر ده كانت بتكون اعلى من كده ومش راية حمراء، فدي حاجة كويسة جدا، حاجة كويسة من ادارة الشاطئ ان هم في موجة زي كده حاطين راية حمراء. كانت الاول بتكون اعلى من كده وما بيحطوش. محافظين جدا ان كل اللي ينزلوا قدام، مفيش حد جوه قوي، مفيش حد مسابق حد بحاجة. كل الناس اللي نازلة في مكان واحد، مجمعين كل الناس اللي هتنزل الشاطئ يكونوا جنب بعضهم. في اماكن اللي حابب يقعد وما ينزلش بيقعد فيها، لان اللي انا عرفته برضو ان في اماكن في البحر بيكون الموجة في المكان ده اعلى من المكان ده، او السحب في المكان ده ازيد، فهم بيكونوا اللي ماسكين الشاطئ بيكونوا عارفين الاماكن الكويسة لنزول البحر، وبيقعدوا الناس اللي حابة ان هي تنزل فيها. المية ما كانتش غويطة قوي، لو انتوا شايفين معايا في اطفال داخله لحد جوه، والاطفال اصلا المية يعني جايه لهم لحد رجليهم. الحاجة اللي انا بتمناها في شواطئ العجمي عموما ان هم يعملوا حواجز للمية ويحطوا صخور، وده هيخلي شواطئ العجمي تروح في حتة تانية خالص. والميزة كمان في شواطئ العجمي عن اي شاطئ تاني موجود في اسكندرية ان الرملة بتاعته عريضة من الشواطئ اللي انتوا لو رحتوها تقدروا ان انتوا تتمشوا عليها. بتاخد عدد كبير جدا لانها تكون شواطئ مفتوحة وواسعة وكبيرة، تقدروا ان انتوا تلعبوا عليها. يعني تقريبا من اكتر الشواطئ اللي كده هي شواطئ العجمي والهانوفيل خصوصا. يعني الجو كان جميل جدا، البحر بجد بيغير المود قوي، غير ان انا لقيت كل الناس اللي هناك ناس محترمة هادية، مش زي خالص ما كنا بنسمع ان شواطئ العجمي بيكون فيها مشاكل، بيكون فيها اي حاجة. لا بالعكس اتغيرت خالص. الامن فيها موجود، الخدمات فيها موجودة، سواء للي حابب ان هو يروح يقعد قعدة هادية، او اللي حابب ان هو ينزل البحر، حابب ياخدوا اطفاله يلعبوا على الشاطئ، اللي حابين يسهروا على البحر سواء يسهروا على الشاطئ قدام او يقعدوا في الكافيتيريا ورا. زي ما قلت لكم بيكون فيها فقرات كتير جدا بالليل، وفي النهار برضو اللي حابب يقعد بيكون فيها خدمات كتير. بتحتاجوا ان انتوا تطلعوا برا الشاطئ لو محتاجين حاجة،
غير ان بره كمان انا هصور لكم المدخل بتاع الدخول. في خدمات كتير بره، ممكن لو انتم محتاجين حاجة تجيبوها قبل ما تدخلوا كمان، رغم ان انا مش شايفة ان انتم ممكن تحتاجوا حاجة جوه الشاطئ. اللي ماسكين الشاطئ موفرين كل حاجة. كده بقى انا برجع وبطلع تاني، برجع لكم عند الكافيتيريا وبوريكم شكل الشاطئ من ورا. مرضتش ان انا اتمشى كتير قدام طبعا عشان الناس موجودة، مش حابة ان انا اجيب حد او اصور حد في الفيديو، لانكم بس كتبتولي في الكومنتات حابين تشوفوا شواطئ العجمي وشواطئ الجمعية كتير قوي، قلتولي على المكان ده. فانا حبيت ان انا اقول لكم ان هو انا لما رحت لقيت الجمعية ليها 3 مداخل. ده المدخل ده، وسعر الدخول فيه 10 جنيه زي ما قلت لكم. وفي مدخلين تانيين، واحد ب10 جنيه والتاني ب5 جنيه. واللي حابب يدخل يتمشى كده مش هياخد كرسي، ما بيدفعش حاجة خالص، بيكون من غير تيكت. ودول ال3 مداخل الموجودين في الجمعية. ده اول مدخل فيهم، وان شاء الله الفيديوهات الجاية هصور لكم المدخلين التانيين بناء طبعا على طلبات حضراتكم. وطبعا شاطئ الزهراء والشاطئ المجاني انا كنت مصورها لكم قبل كده، وزي ما قلت لكم هسيبها لكم في اول كومنت، وهسيب لكم معاه التطورات قبل وبعد في شاطئ النخيل. وكده انا طلعت بره الشاطئ خالص، ودي الشقق المصيفية اللي موجودة بره الشاطئ. لما تيجوا تدخلوا الشاطئ هتدخلوه عن طريق الشارع ده، يعني هتنزلوا في اخر شارع الهانوفيل وتقولوا له دخلنا عند مدخل شاطئ الجمعية. هتنزلوا هتلاقوا احمد حسنين، هتدخلوا اول مدخل للبحر. ادي احمد حسنين، وادي هتلفوا لورا على طول، هتلاقوا في وشه على طول اول مدخل يقابلكم على ايديكم الشمال، هو ده مدخل الجمعية. وده كان فيديو النهاردة، حبيت ان انا اعمل لكم جولة سريعة بناء على طلباتكم. ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، وتسيبولي كومنت حابين اصور فين في اسكندرية. وما تنسوش برضو تعملوا اشتراك وتفعلوا الجرس، لان كتير منكم بيسألوني هو ليه مش بيجيلهم اشعار بالفيديو، لان بتبقوا عاملين اشتراك ومش مفعلين الجرس. والفيديو الجاي بجد هيكون مفاجأة وجميل جدا. اتمنى برضو لو ما شفتوش الفيديوهات اللي فاتت تشوفوها، واشوفكم في فيديو جديد بخير وعلى خير، ومع السلامة.